هلا بهداك الفيديو حكينا عن لعب البنات بالببجي، هلا بهذا الفيديو بدنا نحكي عن الشباب. هلا الشباب بيتقاسموا لأربع أقسام، اليوم رح احكي اثنين، بالجزء الثاني رح احكي اثنين اللي بفضلوا. هلا القسمين يلي بدي احكيهم بيتألفوا من المحترف العصبي والمحترف الرايق. اول شي رح نحكي عن المحترف العصبي، يعني هذا اذا نزلت عنده ال KD شحطة واحدة بتلاقيه كأنه نزل رقم من عمره، وهذا بتلاقيه على طول معرق ومعصب على الاخر، بتلاقيه حتى اول ما يفيق بشعل لك السيجارة وبفوت بحط story وبلش لك بالبكات والحركات وبهايط وتعوا انزلوا لي هون وانا بعمل وانا بشيل وانا بحط. يعني حتى اذا انت عم تلعب معه بتخاف انه هالشخص ينزل knock، لانه اذا نزل knock بدك تلاقي الشياطين الحمراء طلعت لك، مسبات، عياط، ليش نزل knock، بده يقعد يقول لك ليش نزل knock ولا ما بيصير، وبيضلوا عم يحكي بالسيرة لمدة شهر لقدام. واذا انت زلمة اسرق له ال kill، اذا انت زلمة وفيك شوارب اسرق له ال kill.